Wassalatu wassalam ala rasulillah. Chers stagiaires, bonjour. Ravi de vous retrouver encore avec une nouvelle vidéo. Donc, nous sommes presque à la fin du module 8, injection essence. Maintenant, on va dire, Inch'Allah, le système conventionnel, le système d'allumage, un système indispensable et complémentaire de l'injection essence. Donc, on va vous et à tout à l'heure. Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Chers stagiaires, bonjour. Ravi de vous retrouver encore une fois avec une nouvelle vidéo explicative. Et cette fois-ci, ça sera concernant le système d'allumage, un système indispensable et complémentaire de l'injection essence. Donc, faites le propos, comment les étincelles au niveau des électrodes de bougie, donc les étincelles, اللي كيساهموا بالدور ديالهم في يعني احتراق هذاك لو ميلونج اللي كيكون كومبريمي دون لا شامبر دو كومبوسيون لو ميلونج اللي كندوي عليه هو لير اسونس بيان ايفيدامون وبالتالي باش نحصلوا على واحد لا بريسيون الفي سور لا تيت دو بيستون. قبل ما ندويو على هذا لو سيستيم غادي نتعرفوا اولا على لي زيليمون ديالو. دونك عندنا لا باتري اللي الدور ديالها هو on magasine l'énergie chimique sous forme d'énergie mécanique يعني كتخزن لنا الطاقه الكيميائيه كتخليها عباره عن طاقه كهربائيه. عندنا لو كونتاكتور دالوماج اللي كتعتبر هو لو كونتاكت اللي كنديرو في لا سيرور دالوماج يعني ملي كنديماريو الطوموبيل لو كونتاكت اللي كنديروه اللي كيتعتبر هو ان ديسبوزيتيف ولا جهاز اللي كيخلينا اليمونتيو كاع لي سيستيم الكترونيك والكتريك اللي عندنا في لو فييكول ديالنا. عندنا لا بوبين دالوماج والدور ديالها هو ترانسفورمي لا باس طونسيون ا اون هوت طونسيون يعني كدير لنا تحويل التوتر العادي ديال 12 فولت الى توتر مرتفع اللي كيوصل حتى ل 22000 فولت بارفوا. دونك كتكون هاد لا بوبين دالوماج من دو بوبين. دونك عندها فيها دو بوبيناج. البوبيناج الاول كيتسمى بوبيناج بريمير اي البوبيناج الثاني كيتسمى بوبيناج سكوندير. نقطة الاختلاف بين هاد لي دو بوبيناج دونك في لا فورم ديالهم عندنا بالنسبة للبوبيناج بريمير اللي كيتمثل لنا هنا في الشكل باللون الأزرق سماوي سي فو فولي دونك بلو سيال. دونك هاد السبيسيفيتي ديالو هو انه لي سيكسيون ديالو يعني السمك ديالو غليظ وعدد اللفات ديالو قلال مقارنة مع البوبيناج سكوندير. دونك عدد اللفات ديالو كثار والسمك ديالو ضعيف. سا مارش. دونك عندنا اكوتي ان ريبتور. Donc le rupteur qui تكون بالدور ديالو من الكوندونساتور من une cam contact élingué, d'accord. Donc concernant bien sûr le condensateur, le rôle ديالو هو تيدير لنا واحد l'absorption des extra ruptures de tension كيكونوا عندنا واحد لي رuptures ديال الطونسيون اللي كينتج لنا في البوبين سكوندير كيخليهم عنده هو كي اماغازينيهم. حنا غادي نشوفوا كيفاش نورمالمون لو رول كيفاش كتتم هاد لوبيراسيون داكور. نكملوا انكور ونشوفوا على انه عندنا واحد الديستريبيوتور داكور. هذاك الديستريبيوتور تيدير لا ديستريبيسيون ديال لا هوت طونسيون اللي كتخرج لنا من لا بوبين دالوماج داكور وكيوزعها على لي بوجي اون فونكسيون دوردر دالوماج اي اون فونكسيون دو نومبر دو سيلندر اللي عندنا في لو موتور. اتفقنا. دونك بالنسبه لي بوجي دونك هما المسؤولين على انتاج ديك الشراره وبالتالي تيتحرق لنا بها لو ميلونج اير اسونس. دونك هنا غادي نشوفوا كومون سا فونكسيون. دونك كما كيبان لكم هنا لو شيما كومبلي. دونك هذوك الخطوط الازرق راه هما لي فيسو الكتريك. دونك عندنا لا باتري هنايا كتكون يعني لينيرجي شيميك سو فورم دينيرجي ميكانيك وعندنا واحد 12 فولت كتكون هنايا داكور. عندنا لو سويتشر يعني لابري كونتاكت اون فوا كان اكسيونيوه تيدوزنا لاليمونطاسيون لا بوبين. دونك لا بوبين بريمير كما قلنا كتولي هنا بليموني داز ليها يعني لو كورون. اون فوا كيدوز لو كورون كيمشي بالدور ديالو لو رupteur ميكانيك اللي كيتاليمونطا حتى هو كاينه اون ماس. دونك مازال ما خدمش لنا ديك لا كام اللي كاينه الوسط عباره على مربع وسط منها دائره. اون فوا تتبدا داك الدور دونك غادي نشوفوا شنو كيوقع. كيتحل لنا هاد لو لانغي وهاد لي كونتاكت الحمرين كيتبعدوا على بعضياتهم. زافي روماركي فوالا. وكيبان لكم او ميم طون في هذاك ليليمون اللي تحت اللي هو الكوندونساتور كاين واحد كيكون واحد اللون بالليموني والحمر. سا مارش. هذا الكوندونساتور هو اللي كيبين لنا على ديك لا فارياسيون ديال لو شون مانيتيك كتاثر على واحد لا هوت طونسيون كتسمى لا طونسيون دو روبتور ولا اكسترا روبتور دو طونسيون كتوماغازينا هنايا.
كتخزن هنايا في هذا لو كوندونساتور اللي كتعتبر هو مخزن كيابسوربي هذيك يعني لا طونسيون. بالنسبه لهاد لاكام هي كتبان لكم كدور الان. دونك فيما كدور كيتم الفتح ديال هاد لو لانغي وبالتالي كيتقطع الكهرباء. هاد الفينومين هذا كيؤدي الى واحد لاندكسيون مانيتيك يعني الحث المغناطيسي. وبالتالي شنو كيتولد هذا الحث المغناطيسي بالنسبه للابوبين حنا غنشوفو هنا تقريبا كيتولد عليه واحد لا طونسيون اللي كتولي كتاليمونتي لينا لو بوبيناج سكوندير. كيبان لكم هو بالازرق وملي كيتحل كيولي بالاحمر. لاحظوا مزيان فوالا. دونك الفو كنحصلوا على هاد لا هوت طونسيون اللي كتوصل ل 22000 فولت كتخرج من البوبيناج يعني من البوبيناج دالوماج ولا لا بوبين دالوماج سي فو فولي فيغ شنو فيغ واحد ليليمون اللي كيتسمى لو ديستريبيوتور. الديستريبيوتور اللي كيقوم بشنو كيقوم تو سامبلومون بتوزيع هذا يعني التوتر العالي اللي كيوصل ل 22000 فولت كما كيبان لكم لي بوجي باردون اون فونكسيون دوردر دالوماج. اتفقنا؟ دونك هو هذا لو روتور كيدور هنايا وسط الديستريبيوتور كيعطينا البوجي الاول كيمشي نورمال كتاليمونطا البوجي كيعطي لو فيل الثاني ديال البوجي الثاني كيمشي للبوجي الثاني ماشي دو سويت. مي رابليفو سوفنيفو كو كيمشي على اون فونكسيون ديال لوردر دالوماج. اتفقنا؟ فوالا كما كيبان لكم. دونك وما تنساوش اون فونكسيون ديال يعني ديال لي سيلندر. دونك هذا النوع هذا ديال لو سيستيم دالوماج كيتسمى لو سيستيم دالوماج كونفونسيونيل ولا لو سيستيم دالوماج كلاسيك. لو بوان دالوماج اللي كيتحدد عن طريق لا فيتيس دو روتاسيون ديال الموتور ولا لو رومبليساج ديال الموتور. اتفقنا؟ عندنا دي زوتر سيستيم بالنسبه لهاد يعني لي زوتر سيستيم كيكون لو جومو ستاتيك اي لالوماج ستاتيك. نرجع لا فيديو ونشوفوا هنا كومون سا سباس او نيفو ديال لي بوجي باش كيوصلنا داك لي زيليكترود ديك لي زيتانسيل كيفاش كيكون وسط لي زيليكترود. لاحظوا معايا دونك كتكون ليتانسيل بحال هكا كاين لو ميلونج هنايا هو اللي كيكون بالازرق فوالا. وملي كنديروا هاد لي زيتانسيل هادي كيتم الاحتراق وبالتالي كنحصلوا على لو طون موتور. دونك بالنسبه لي زيليمون ديال لا بوجي غادي نصيفط لكم اون اوتر فيديو ولا غنصيفط لكم اون اوتر فوتو كونسيرنون لا بوجي باش تعرفوا مناش كتكون. دونك راه فيها واحد ليزولون تيرميك كيكون فيها نورمالمون دي زيليكترود داكور اللي كيديروا لنا بيان سور كتكون فيها واحد الكيلو اللي هو لو كور ديالها. عندنا لي زيليكترود ديال لا ماس فوالا. دونك كان هذا يعني مخصص بالنسبه لالوماج اللي كيتعتبر واحد السيستيم انديسبونسابل بالنسبه l'injection essence pour produire l'étincelle باش نديروا الاحتراق ديال داك le mélange air essence. D'ici là, je vous souhaite bon courage, bon sens et à bientôt avec une nouvelle vidéo.